الوناس معطوب أزول فلاك مسا الخير صباح الخير وزرغا شو الوقت قلنا أمكن الوقت دا شوت الوقت عندي تليض دا شوت الوقت ما الصباح ما مديت ما تفات السرا ما تفات توجور تفات فلاك في حمل غاكويت قلنا دينا ديدك قلنا دينا ديدك الساقي الساقي بغاك مسلايا غتسمع سمحي لي بيان سور غتخلطها تقباليت تا فرانسيست شوط حكيت كنيزيت شوط حكيت كنيزيت عند مسلاي غير كيخدمها كيخدمها زريض أني تخدم داكشيني أني تخمم داكشيني يمي تخمم مثل داك ديدنا الدونيت الدونيت هاكي كاين لكا الدونيتي قالت لي تورا السلام أخير أخير تاكي كاين لكا يكشيني حسين بابا عمي سميرة وتما سميرة وتما ترحم ربي سميرة ولات الوناس غاس مزيت إمي تروح غاس مزيغ إمي تروح ولا ذي كاين مزيغ إمارين اللي غدا قشيشة مشطوح إمي تروح شفا بلاص مليح مليح الوناس قلا عمري تسوغ الوناس الوناس ساقي هاد نغال تورا عرفتي هذا كانت كيك سهلة عرفتلو فيها كي سهلنا الوناس كاين قلامرين ملال قلامرين ملال أين تخمض أين تخمض داكي كسفراد الموسيقى وحدس داكي كتموحي كتعيش هاكا الناس خاقة تقبيليت تمسليت تقبيليت خاقة تقبيليتي وبيان سور الناس خاقة تمسليت تقبيليت المسلاية تقبيليت عندي تعيش عندي تعيش هاكا حاشا تكنيزيت حاشا تكنيزيت خاقة غف تقبيليتيو تقبيليتيو الناس داكشي تيسيف كان داكشي تيديكوين داكشي تيديكوين الناس هاد الشوط شوط حرت فرانسيست نغ تاكنيزيت الناس وجبر غير على الخير يتخمض الناس تقضي الملايك الناس سي ان مونج يدوكا الناس تاكنيزيت قالنا شي إز ان انجل تاع الناس صبحكي نتي خدمة عنكو تيكوال التصحيرة تيكوال نكايغ مليحين يتصغني كرادزيك باش هاد خدمة سخلا بيان سور الخدمة إتمورت نهار تخمض كشيني إتمورت د الخدمة ينو قبرها باش هاد نصور شوط الخبز شوط البطاطا شوط البصل باش ندير نقوتي مالنا الناس الصبح مي ذكرى كني قدني قلت نخاقة في تقبيليت تمسليت قلت نخاقة في تقبيليتيو في الملاكي دوكا الناس أتاه السلام غاد صرد الناس أتاه المونتاج يخدمها أثناها الناس المونتاج يخدمها سيس فران نينيك الموسيقى ينيك تمزوروت أي زري سري ديمن تيسنات أيما أتاه الناس أتاه دا شغل الجير أين البدا
أتاع الناس صافي شدنا أيما تغليت ذولي يكتبوا جلس في الليل يقرحوا السمير أبوبخي الناس هاكا السمير تحفظها الناس يمسلاين دونك كاين إذا كندير لها هاكا الناس تورا يبدا السمير دونك ويتغلي ورا الذولين أسكسا غيلي في ما ورا السمير إما قلنك تمورت تمورت القبائل الناس ديال الجزائر ور يتغلي الذولين ويويتو السمير تذولي يخصن الحماني يخصن دا شوتنا الناس تذولي الحنانة يما الحنانة الملائكة يتقوض على الناس شي تيدقوين على الناس تلقيت خصية ديري سنات تموت على الناس ساقي الحنانة الحنانية يخصن الحمانية يخصن ماشي دا السمير الحمانية يخصن على الناس تزرعود ما ونسنت تزرعود ما نقول حملها بيان سور هذاك الناس ساقينا هكدا كليك ناس قلينا اسم المين قصر جماعة يعني كشينين كيني حسين نخسر ثنامين حسين كي كنخسر حسين يتصاد حسين نكتب براخروي خليت براخرويو قالوا الناس زريض أكدنا حاشا تزيد لنا الناس تلقى قطيعانة انتي دينا غندا نظام كيديك حاشا تزيد لنا الناس تزيد لنا ساقي هايا العدا كويت صاوجنا كويت خاطي تزيد لنا الناس تاع الناس en 2005 الناس en 2005 بعد en 2005 يفوك هذاك تفتاقي 2005 2006 يتفوك يتفوك تكتب تاكي إلا الجزائر فرنسا وكذا تشوفو وجمع غادي تشوفها والسنة واحد شهرين 3 شهور كيشوفها سيد دقيق أمريكان إلا ان تكست على باج 150 الناس يكشينو لا ريكشن الناس لا ريكشن هو كاع سيتي لا en 2005 2006 فوقات en 2005 en 2006 تفوك لك تباينس بون يمشيني en 2005 الناس 2005 fin 2005 début 2006 تاه الناس زردا الناس شراك ضلبا انا تاك ضلبا اسمح الخدمة يخدمها تكتب ديال الناس ما تسلعج ديك شي العجلان sans trop de concentration. J'étais honnête, mais j'étais pas vraiment concentré. Concentré parce que أقول الخدمة ينو الجزائر بليس الخدمة ياكي بليس الخدمة النظام صغيرة ياكي دونك كانوا الناس هكذا الباص سمح الكتاب تاعي إلا تاكي ديال الناس اوماج معطوب لوناس إلا كتعاود هاديك الساعة اوماج معطوب لوناس هادي اوماج موا لوناس سا مديرونجا لوناس سا مديرونجا لوناس تزيد أني كان لوناس حاجة ديال العالية لوناس اساكي Le titre à l'UNES. Les étoiles et les astres. Les étoiles et les astres. À la fin. Étoile, la définition d'une étoile à l'UNES. Ikshini, hein.
corps céleste constitué d'une énorme masse gazeuse produisant chaleur et énergie. C'est une masse gazeuse qui produit de la chaleur et de l'énergie. Donc, chaleur, asmerne de dardakentura, l'énergie, l'énergie pour travailler, astre. En astrologie, c'est un corps céleste, guiné dans les cieux. D'ailleurs, c'est dans les cieux, là, dans les ciels, on dit à Lounas. Je pense dans les ciels, pas dans les cieux. Exerçant une influence possible sur le destin des hommes. Une étoile à Lounas, une étoile, est un corps céleste constitué d'une énorme masse gazeuse produisant chaleur et énergie. Un astre, en astrologie, corps céleste exerçant une influence possible sur le destin des hommes. Ça, c'est la définition à Lounas, la page 151, du mot étoile, des mots étoile et astre. Et maintenant, avec Lounas, la dernière phrase de mon texte, les étoiles et les astres, la dernière phrase, sont-ils des astres? Vous serez rare. Vous serez rare. Est-ce que Chine, Hussein ou Gadena, est-ce que vous êtes des étoiles, là, des astres? Vous serez rare. Mais par contre, à Lounas, je peux dire que Tini Tchka, Tini Dougat Chine, Inkini, Tahveliti ou Nouagnoun, c'est un astre, c'est une étoile, c'est un astre, et surtout, c'est un ange, le Malek à Lounas. Bon. Les trois premières lignes. Le souci premier des bourreaux et des despotes est toujours d'annihiler la parole de leurs victimes, car sitôt acquise ou reprise, elle libère. Ça, c'est Marie Calter qui a écrit ça à Lounas. Le paragraphe à comment parler à Lounas. Funeste et macabre joint algérien. Une nuit de couteau tiré, le jour le plus long et l'extinction d'un astre. Ça, c'est quelque part dans le texte al-Munastar. Quel est ce commun tragique entre Victor, Mohamed, Yassine et Lounas? Victor, on est la victime. Mohamed n'en a jamais eu peur. Yassine les a écrites. Et Lounas ne voulait pas rester seul. Ça, Lounas, c'était en 2005 à Lounas. Bon. Lounas, je te parlerai rapidement. Lounas, je te parlerai rapidement de ça, Lounas, pour te dire comment je travaille. Ça, et ça. C'est pour te dire, Lounas, c'est pour te dire après comment je travaille rapidement. شيني كلا عمرك صغير تخدم إسفرينيك تخدم الموسيقى لا ميوزيك نينيك من كيني غاسك بعض الناس تزعم تخدم ما يتمر صاي يتمر تاع الناس باش كيني وناس سميت قويض الملاكيو تقول الملاك شي سيدي كوين الناس الداقي. C'est un livre, l'UNES de 2017, le livre de la jarre pour la patrie. الناس تذكي غادي دافع دقيقة كان هكا وتعطي الغارة تاع الناس كذا وقيس تقنيزي تاع الناس الملك يدو إما ما يوثلي ولد الملك ومزرعة لا الملك وقالنا ضناهات الملك وقالنا ضناهات من بعد هذا الملك يوم كيني الناس استقنيزيت الناس معتوب Lincolnist Algerian artist
for the US citizens. الناس معطوب un artiste algérien lincolniste, Abraham Lincoln, pour les citoyens américains الناس. كيف غير الناس يزدهرين القبائل كان هكاك les américains الناس باش كيسينا عساك الناس وتخدم نهار السفرة السكنيزيت السفرة الموسيقى كيف يتاكويت السفرة السكنيزيت باش كيسينا الناس باش كيسينا أجيب باش الناس يقدر بك السنة غير تسكدبا صح كان نصحى الناس تزاد علينا الناس of course تخرغر كلشي الناس صح صافا يديروا بها هكا of course this difference has to be explained in Algeria. To be recognized as a genie or artist, anyone has to start with commonplace work. For reaching the highness, he must leave the mother country and continue his art abroad. This situation is the disease, the suffering of Africa. الناس الجزائر الناس تمرت مشطوح كان هكا الأفريق الموند الدنيا ديال الناس. Counting the number of non-native American artists is another proof. But in US, the self-made man and performance in all the domains are tradable values. The competition stays as a priesthood. استكنيز ديال الناس وكان يدفع أنا كارنا الناس ديالي استكنيزي سا سي الناس سي لو ليفر دو لا جار بور لا باتري لا خاطر نمي دكويضا الملائكة كي تكتب تاكي وكي راك مثال الناس استكنيزي داكي شو ما كانوا الناس بليك ولا حب اوماج ليها كويت الوفاني الناس معطوب ستريت الي ستريت داك نقام داك استكنيزي الناس معطوب الناس داكي داكي الناس كاين يحمل لي سونس ديغ الناس السونس دير لي كيلا صداع وما الفن لا بويزي يحمل اختنا الناس مي ترانكيل سوف شينس دوي خضيي بغيت الناس معطوب did with lyrics and music what Stephen Hawking, John Nash and Friedrich Nietzsche did with mathematics and philosophy. Is he a human black hole? If yes, the adjective Lunasian must be added to the humanities thesaurus. He is a universal demiurge and thaumaturge. 1996 الناس تعاودها 1996 was the milestone and breakthrough year in his public social life. It was his reborn year. على كان الناس تزيد انت الناس صح قرب تزيد انت الناس انا رشت كياسي الناس كياسي دحمان شت كياسي بون الناس ترى هذا تيلوفي هذا لا كاميرا هي قاعده قالوا الناس تعطي الغرف لك الناس وتعطي الغرف لك وتعطي الغرف لك الناس تاقي الناس تاع الملائكه تقول احقر برد نتا الناس يقلن داكي تاع الناس احقر برد نتا الناس ارد الملائكه تقول بون ترى الناس الصناعه باش يخدمها رابيدمون الناس السنه نزر داك الناس تشكا غير لا بنك مونديال لو اف ام اي واشنطن mais je vais les imprimer, etc. Je vais les imprimer, ensuite je vais écrire des phrases très simples, très rapides à l'UNAS. Très rapides. الناس الحسين الناس حسين الناس دحمان الناس ناكل الناس غادي نخدم غير حسابات استنطنيه كويس لا شيفراني الناس قبل يتهضر في لي شيفر قالوا الناس
ثمورتك قالت لي صنع قرب الناس تاع المعطفره هذيك السنه المعطفره جبرنا مسلاين افربي ما الا مولا شي تا في الجنه تا في جهنم اد مسلاين في كل شيء الناس اد مسلاين ما بلات الوناس تهضرنا في مزيغ يا حافظ يا سطر الوناس يا الوناس وكين خمض اغرو الوناس لا قراش صافي شحال صافي 7 سنين الوناس 7 سنين قراش باش تنام سوغ انيماسيونال بيلانغ مازال تعرف يا الوناس وجمرنا راه وقعدنا تهضرنا الوناس وزرنا على شي تنيوغان غير الوناس لي شيفر كنت راه الزرده كنت الوناس وكيف تهضر فلاسن بيان سور جورنال دوما dans une publication, on appelle ça une publication à l'UNES, mais les chiffres, à partir des chiffres de l'UNES, on a quoi السنة خملات شوال والله خملات شغل الناس تنفتقي الغاز قال الجزائر المروك الاسبان كل الناس شقلوبي لا مش قلوبي دوبا يوعار المظلين يدو فيغ عندي تسدو sur le long terme الناس c'est-à-dire dans 5 ans 6 ans à peu près 5 ans 6 ans à peu près عندها تفات الوفتاقي الغاز عندها تفات الوفتاقي الغاز نكون الناس زعما لهنا تلويث لهنا تلويث تينري لو ديفلوبمون بون نواش هو كذا كاع يصدر ذاك الناس ولا ما désolé الناس tu vas voir mieux comme ça je vais essayer c'est mieux hop الناس هو كذا c'est des chiffres. Les chiffres que كنت الناس داعقونا ils sont muets tu t'en vas داقيا les chiffres c'est des chiffres officiels ندولا الجزائر داقي كان الحساب هنا من الناس داقيا الناس c'est des calculs اللي نخدمها داقيا الناس c'est les populations de la croissance الشعب عرفتني داقيا الناس les chiffres كل الناس comme ça الناس tu ne peux absolument rien du moins tu ne peux presque absolument rien dire donc il faudra combiner avec d'autres analyses à l'UNES pour essayer de comprendre un petit peu Tamortina et trouver des solutions. l'UNES, ça commence à devenir intéressant. Quand on combine certains chiffres, l'UNES, ça commence à devenir intéressant. l'UNES, les chiffres كويس l'UNES quoi attends les chiffres كويس l'UNES أو خمنتني ديك السبرينيك خمنتني ديك الموسيقى attends لا ديفونس العسكر هي تيترن غافتويات la justice les droits de l'homme etc. ministère de l'intérieur الناس حاشا تزدنا لقينا المينيستير دو الانتيريور صنت مليح الناس تزمرت لا سونتي الناس شمر السبيطار شمر السبيطار الجزائر ليدوكاسيون القرايه الناس شفت مش فضي يسفرني القرايه والراويم القرايه ولا شان ندور تقلا الزو توقف لك من ديولي وكويس من بعد الناس دينا القرايه والراويم داقيا الناس لونسينيمون سوبيريور القرايه على هناك نقرا داقيا الناس المجاهدين الناس تصل دي توديس هنا دونك لي شيفر كل الناس باردون الناس سمحيه انتو خليك تخدم هناك داقيا الناس سي لي تورشار داقيا الحسابات un peu عرفت شطح الناس un peu sophistiqué parce que c'est les marchés internationaux واحد لي شيفر كي واحد ديك امريكان يصور ديال الجزائر وشوينا راه شفت هذا الناس تاكي تعرف تقول لكم داكسي كي بلاص يصور ديال الجزائر كي تو هذا قالوا الناس جو لي كومبار الوكاد المروك الوكاد تونس هذا قالوا الناس là ça commence à un peu plus détaillé الناس
سي شعب الجزائر لا برودكسيون ناس، لا برودكسيون اسكو ما يخدمطاش، ما يخدمش وطاح، ماذا فين ما يحرج موك حرج هذا. داك قالوا ناس داك اون كومونس ا كالكولي الوناس، اون كومونس ا كالكولي، كومونس ا كالكولي ان بتي بو، داك بدات تبان شوطح ان بو بلوس، داك قالوا الناس زع تاع الشيفره قالوا الناس وكاع تجي مليح. في الصحة في تجمع تصريفا 9356 دينار، وش غادي دون لي ديتاي الناس باغ بيرسون اي باغ اني، باغ بيرسون اي باغ اني الناس 900000 9356 دينار، 935600 اكزاكتومون في الصحة. في القرايين تصريفا 700000 769800 7698 دينار. سيتادير وين يقارن لونيفرسيتي صريفا فلاس قل نص حينس، وين يقارن الناس صريفا فلاس 760000 وين يقارن لونيفرسيتي الناس صريفا فلاس 930000. اما كي قالوا الناس دوكا يقارن لونيفرسيتي يقال لك لاطاس. قالوا الناس في لارمي صريفا 6,700,000 باغ تيت دابيتون. يا الجزائري يتقام 6,700,000 سا سي اون 2015. 6,700,000 الصحاينس 930,000، القراينس 760,000. لارمينس هكا داك دارو الناس زرا بوبري دا شوت، داك من بعد الناس وكذا كثرت مع 10 شوط قالوا الناس لي ديساين كودي الناس هكا زرا كانوا الناس داكي الديساين قالوا الناس تاع وقالوا الناس وقالوا الناس استعتد سكون ابل الناس لو بوركوا. كي نروح ندير لو كومون دا قالوا الناس بغي يكسال تفرمش تاكي قالوا الناس يكسال من القرايه. سي اون كيستيون تنميت، سي اون كيستيون تنميت الناس. دونك نتا راك مع شريطه كان ان ديامتر، راك مع كان ديامتر الناس زرير او لا ديفونس دو لانتيريور قلنا نفس البودجي. دونك الناس نايد الناس حاشا تزد لنا الناس قبلك تجار قبلك تجار شارك دينير كون يجعل ربك وذيك الرحمة، كون يجعل ربك وذيك الرحمة للناس. سقسيه في كاديو، سقسيه في حسين، سقسيه في حسين على الناس. والناس تزرق على شارخ ما باش يخير على الخير، زرق راك خدمة ماشي ني مزمرة على الناس، ماشي زمرة قل كواني مزمرة قل. مي تاكوني ساساكي على الناس كي نخمض كي نفكر روحتك يتمرتنا غير بقات الشوط حتى روحتي يتمرتنا. شي نفكر كي روحتي كي تمرتنا على الناس يمكن يدفع شوط حتى روحتي يتمرتنا على الناس كنا شارك دينا على الناس. هذا رحمة ربي تعبطك كي ديسعان، هذا رحمة ربي تعبطك كي ديسعان. أخي سمن الله ربي قالوا الناس بس واحد آخر قالوا الناس تيخري يتلو فيه دوز كتغرو ما عادش دوز كتغرو روح تشيكوال تعجبني تشيكوال تقراحية الناس هو الناس تقراحية الناس بعد كي تسقسيها. هذا قال الناس دقيقة تمر دقيقة القاعة عندي لا كانوا الناس سلي غايمسلاينيك يعني دا بحرك الشيني مالو الناس لا نسين يعاونن مليح هالو الناس سواني بنان فلاك. كانوا الناس كلا عمرك ملالا وكذا كي مسلي هكا كلا عمرك الملالا
يوان سنعرفك دو فيو الناس لاند الهضره الناس تلمون ديزيدانن مي قصحت شوطاح سورتو على بالو لي حسن الجرود على بالو لي الناس باش هاك السين غالو الناس يمسلي غير حسن الجرود على بالو لي وراه ما كنسنعرف الحس الناس حسن الجرود كي مسلاي في الاخر يقعد الهضور قعدت نهدر الناس تود القرار العليت نديريت عجبني يعجبني انا خاطر مي يمسلني دينا الناس جديت رزنن يمسلني دينا فلك على وبهلولي أبو كان الناس جامع تنسو عقيت ها يسقوش ليك ما يحملك الناس الله يحملك على وبهلولي على وبهلولي قالوا الناس شراك دينا الخير يخرجوا على الناس الخير يخرجوا على الناس الخير يخرجوا على الناس تقول يد الملايك يونك جمع يخمنيك الناس نكون ثورة تمورتنا الناس قريت مسلايا غايد سي كورنوول لونتاريو هاكا الناس وكندا سي لونتاريو سلامادور حارتمور تاع الناس سلامادور حارتمور باش هاك دينا الناس إلا شو طرقوا في الناس لا إلا شو طرقوا في الناس أنا الناس أرث قريت سنان الناس